مش ملو. عشان بقى الخير جاب ايه النهارده؟ مش جعان قوي. انت اللهم صل على مارشميلو. بس ده في طفل صغيره ورايا، انا هسيبها عشان هو يفرح ومش مهم انا. ما تشوف ايدك رجعي بقى يا بقى عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله ما تسيبش المارشميلو، انا هاكلها بقى. اما اروح بقى اشوف ايدك خارج يا بني النهارده عشان اموت من الجوع. انت الله اجي اكلها بالبيبس اللي انا بحبها، ده انا اموت من الجوع لما اكلها بقى. يلا دف دف صغير ورايا برضو. طب انا هسيب لوش الاكله دي عشان يفرح ومش مهم انا. ايه ده؟ انا كرة جس سيدنا انا بحبها، انا اموت من الجوع اما اكلها بقى بسرعه اجري. عمو سيبني يا عمو، طب الخير جايبها ايه بقى؟ ايه في حاجه؟ كمان اوكي ثانكيو. كمان نمبر 3 كمان. ثانك يو ثانك يو زبرا. نروح بقى نشوف ايدي خير جايبها ليه النهارده عشان انا جعان قوي. انت الله شوف زيت الشطه اللي انا بحبه، انا هموت من الجوع لما اكلها بقى. يا عمو يا عمو، ده في طفل صغير كنت هنساه ورايا، طب انا هسيبه عشان يفرح ومش مهم انا. ايه ده؟ الله الطفل الازرق اللي انا بحبه، ده انا اموت من الجوع لما اكلها بقى. يا لهوي ده في طفل صغير ورايا كنت هنساه، لو انا هسيب له الطفل الازرق ده عشان يفرح مش مهم انا. الله الطفل الازرق، ده ما حلو قوي. حلو قوي، طعمها جامد. ماما تشوف بقى ايه دخلت جايبه ايه عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله لبان، انا هاخد دي بقى عشان جعان. لا نفسي جعان تاني، هاخد الاثنين دول، هسيب دول بقى اللي ورايا. اروح بقى اشوف ايه دخلت جايبه ايه النهارده عشان جعان قوي. ايه ده؟ الله اللبان اللي انا بحبه، انا هموت من الجوع لما اكلها بقى. يا لهوي ده في طفل صغير ورايا كنت هنساه برضه، طب انا هسيبه له اللبانه دي عشان يفرح مش مهم انا. كنت الخير يا عمو ساب لي اللبانه، طعمها حلو قوي. نروح بقى نشوف ايه الخير جايبه لي النهارده عشان اموت من الجوع. ايه ده؟ الله كيكه بصوص الشوكولاته، ده انا اموت من الجوع لما ابلعها بقى. يا لهوي ده في طفل صغير ورايا كنت هنساه، طب انا هسيب له الكيكه دي عشان يفرح ومش مهم انا. هجيب الخير جايب حاجه ولا لا؟ كنت الخير يا عمو ساب لي الكيكه اللي بالشوكولاته، اروح اكلها في البيت بقى. كمان اوكي ثانك يو ثانك يو. كمان اوكي ثانك يو ثانك يو. كمان Whoa! Thank you! Thank you!